الله يسمح لنا من الوالدين والله يخلي لنا والدينا، ولكن صراحة les parents خصهم يفهموا انه العقلية تبدلات اليوم. شحال هذه كانت vraiment la réussite pour les parents انك تقرا، دير des études supérieures، دير une grande école، تاخذ un diplôme، تخدم، تاخذ un CDI، تزوج، تاخذ دار كريدي، طوموبيل حتى هي ماشي مشكل تاخذها بكريدي. صافي، انا بالنسبة لهم هذاك هو النجاح، وهذا الشيء عاذرهم صراحه، c'est tout à fait normal، parce que بالنسبة لهم هذاك هو le repère اللي كان عندهم شحال هذه. ولا كنتي خدمتي مع الدولة انت هو اللي معلم parce que ضمنتي. اليوم la réussite ديالنا اللي عندنا حنا دابا تبدلات صراحه. انا كتبان لي la réussite اليوم هي انك tu n'es pas obligé d'avoir un CDI، c'est que tu peux avoir هذيك la liberté اللي ما عندهاش الثمن، la liberté financière، la liberté géographique، la liberté ديال تخدم وقت ما بغيتي، فين ما بغيتي، وقت ما رشقت لك. هذه ما عندهاش حتى شي ثمن اليوم de nos jours، والحمد لله على هذه النعمة هذه، والحمد لله aussi على النعمة ديال انك تقدر تخدم en télétravail فين ما كنتي. donc تا le fait ديال انك كان عندك un CDI، بحال عندك un bac plus 5 ولا un bac plus 6، كنتي بحال كتضمن الخدمة ديالك. اليوم عندك un bac plus 5، وليتي بحال عامة الناس، ما كتعني حتى شي حاجه. ce qui fait la différence هو انت كشخصية وال soft skills ديالك و le réseau network اللي عندك. راه vraiment الناس اللي كتعرف، LinkedIn ديالك، l'entourage ديالك، le cercle ديالك هو اللي كيدير الفرق. داكشي علاش vraiment خدموا على هاد les points هادو وشرحوا لوالديكم بلاتي هي احسن، حتى هما بغاو لكم غير الخير. هادشي اللي كاين، والله يخلينا لوالدينا encore une fois.